السلام عليكم، أهلا وسهلا بكم في حلقة جديدة من برنامج جمرة. شهر مبارك وكريم عليكم وعلى جميع الأمة الإسلامية. قبل ما يقارب أسبوعين أعلنت وزارة الداخلية السعودية تنفيذ حكم القتل تعزيرا وإقامة حد الحرابة بحق 37 شخص من الجنسية السعودية بعد إدانتهم بالإرهاب. وبحسب ما جاء على وكالة الأنباء السعودية واس، تبنى الجناه الفكر الإرهابي المتطرف وشكلوا خلايا إرهابية للإفساد والإخلال بالأمن وإشاعة الفوضى وإثارة الفتنة الطائفية والإضرار بالسلم والأمن الاجتماعي. المجموعة الأولى شملت 11 شخص قد اتهموا منذ عام 2013 بتشكيل خلية تجسس لصالح إيران. المجموعة الثانية شملت 18 شخص من محافظة القطيف كانوا قد اعتقلوا وحوكموا على خلفية الاحتجاجات وقتل رجال الأمن في قرى شهدتها المحافظة، وتزامنت بعض فصولها مع أحداث ما يسمى بالربيع العربي منذ العام 2011. المجموعة الأخيرة ضمت 8 أشخاص حوكموا بتهم جنائية. طبعا قامت الدنيا ولم تقعد على هذا الخبر، بدءا من منظمة العفو الدولية وغيرها الكثير من المنظمات الغربية، حتى أن هناك لجنة أمريكية طالبت بمعاقبة السعودية بعد هذه الإعدامات. وكالعادة كان منبر الجزيرة هو من يتبنى هذه المطالبات لتشويه السعودية بعرض ما يريدون عرضه. والمضحك أن الضيف في إحدى البرامج التي كانت تبث عن هذا الموضوع كان محمد المسعري. إيش رأيكم لو سمعنا تسجيل مصور وشرح لعملية إرهابية في السعودية من قبل الإرهابيين نفسهم، ونشوف إيش كانوا يقولوا. تشريك المواد المتفجرة كما هو موضح على اللوحة برسم يدي في حوض السيارة، وهذه المواد المتفجرة. سيارته الدوج الحمراء في هذا المكان، وأنا أكملت خط سيري حتى وصلت إلى الإشارة، فبعد ذلك رجعت مع نفس الشارع ونحن متجهين إلى ناحية الغرب. فبعد ذلك قمت بإدخال السيارة في نستقبل النشرات الصادرة من المسعري ومن أسامة بن لادن، وبعض النشرات من أبو محمد المقدسي، وبعض النشرات من بعض الجماعات الإسلامية في مصر والجزائر. جمرتنا تزداد اشتعالا. نقول بسم الله. بما أن اللجنة الأمريكية حكومية وتسمى اللجنة الأمريكية للحريات الدينية، وبعض أعضائها كانوا يعملون في وزارة العدل الأمريكي، لذا قبل ما نبدأ خلونا نشوف تعريف الإرهاب في القانون الأمريكي، وأيضا تعريف بعض مؤسساتهم الرسمية، ومن ثم نبدأ بصحافتنا الاستقصائية نسلط الضوء على ما قام به هؤلاء الإرهابيين. نبدأ بتعريف وكالة الاستخبارات الأمريكية للإرهاب CIA، هو التهديد الناشئ عن عنف من قبل أفراد أو جماعات. تعريف مكتب التحقيقات الفيدرالي FBI يقول: الإرهاب هو عمل عنيف أو عمل يشكل خطرا على الحياة الإنسانية وينتهك حرمة القوانين الجنائية في أي دولة. وزارة العدل الأمريكية في تعريف الإرهاب تقول: هو أسلوب جنائي عنيف يقصد به بوضوح التأثير على حكومة ما عن طريق الاغتيال أو الخطف أو القتل. أما وزارة الدفاع الأمريكية البنتاغون تقول: هو الاستعمال أو التهديد غير المشروع للقوة ضد الأشخاص أو الأموال أو رجال الأمن، ويكون غالبا لتحقيق أهداف سياسية أو دينية أو عقائدية. تعمدت أخذ هذه التعريفات عن الإرهاب من وجهة النظر الأمريكية، ومن ثم نسقطها على ما قام به هؤلاء الإرهابيين. وفي الختام نطرح سؤال مهم على هذه اللجنة والمنظمات التي تدافع عنهم أو حتى المتعاطفين معهم. بالنسبة لي ليس بجديد هذا الدفاع، فلو عدنا للتاريخ هم أنفسهم اتخذوا هذا الموقف في التسعينات الميلادية عندما أسقطت السعودية الجنسية عن أسامة بن لادن ووصفته حينها بالإرهابي. أنت متخيل من ذلك العام أن هذه المنظمات والإعلام الغربي هاجمت السعودية بما فيهم قناة الجزيرة بعد انطلاقتها؟ لا، وأزيدك من الشعر بيت: بعد تفجيرات سبتمبر كانت الجزيرة تقول نصا: السعودي أسامة بن لادن، قبل ما كانت تقول ذلك. خلونا نشوف كلام مهم لسفير السعودية في أمريكا سابقا الأمير بندر بن سلطان. Bin Laden is not big news in Saudi Arabia as a terrorist. You know why? Because we knew he was a terrorist before the 11th of September. He was stripped from his nationality, his people were chased, his people were behind the attack that killed 5 American soldiers in Saudi Arabia 4 or 5 years ago.
When we captured them, we tried them under Sharia law, we executed them. Guess what? Western media said we did something terrible. We're killing dissidents. You know, those dissidents, when we chased them in Saudi Arabia, the followers of Osama bin Laden, they escaped to London, Paris, Frankfurt, America. On the 10th of September, most of those people were called dissidents. On the 12th, they were called terrorists. Well, has your government dug into who these 15 people are and why they did it to us, what they did to us on September 11th? But, Chris, you just proved my point. You cannot take yes for an answer. I'm saying we called them terrorists before 11 September. You called them dissident. After the 11th of September, the same people became terrorists to you. You switched their category from dissident to terrorist. For us, they are terrorists. But why doesn't this family go after them? Why don't you freeze the assets? This is the tragedy, and you have to forgive me. American media is either lazy or ignorant. This man, his family froze his assets. They disavowed of him. They disowned him. The government stripped him from his nationality. To understand the Saudi sentiment, they will say, and we cannot understand why before 11 September you consider people like him dissidents. They were dissidents. They were evil. They were terrorists. You were saying because they were this way because you don't give them freedom of speech. You're right. Because what they were speaking was poisonous and evil. بالعودة للإرهابيين ال37 والذي تم إعدامهم مؤخرا، كان من ضمنهم عدد كبير يتبع لخلية تجسس تعمل لإيران، بعضهم كان يعمل في القطاع العسكري. نشرت صحيفة عكاظ تفاصيل هذه الخلية والتي كان يرأسها سالم العمري الحربي، ضابط في القوات البحرية، وضباط عسكر وفنيين في القوات الجوية والدفاع الجوي قدموا معلومات استخباراتية لعناصر من المخابرات الإيرانية والحرس الثوري عن الوضع العسكري والأمني في السعودية، وعن عدد من الطائرات والقواعد العسكرية وأماكنها، وعدد من السفن القتالية داخل القوات البحرية بالأسطول الغربي، وعن جميع الأسلحة والصواريخ التي تحملها كل سفينة، والتخطيط على هجوم إرهابي يستهدف الأسطول الغربي، وتصوير عدد كبير من الأوراق السرية، وأيضا تقديم معلومات عن قاعدة خميس مشيط العسكرية وعن قاعدة الملك عبد الله الجوية بجدة، وجندوا آخرين كانوا يعملون كمراسلين لقناة العالم الإيرانية. قائد الخلية عرض أيضا على موظف في القنصلية السعودية بالولايات المتحدة التعاون والعمل معه على ذات المقاصد. طبعا سافر الحربي أيضا إلى لبنان وإيران وماليزيا، والتقى بعناصر من المخابرات الإيرانية وتلقى 7 شرائح اتصال و7 جوالات للتواصل معهم وتزويدهم بمعلومات حساسة مقابل مبالغ مالية يحصل عليها على فترات متفاوتة. ووجد مع قائد الخلية فلاش ميموري فيه أسماء آخرين عسكريين كان ينوي تجنيدهم لصالح المخابرات الإيرانية، وفتاوى لشخصيات دينية كانت تكفر السعودية وتدعو لمثل هذه الأمور، أبرزهم نمر النمر. هؤلاء يزيد له نفس الطريقة. شنو يختلف آل سعود عن يزيد؟ ما أدري. يزيد لو كان موجود نفس الكلام احنا نقول يزيد نفس الكلام، لو كان معاهم نفس الكلام. يزيد ما موجود نلعنه ليل ونهار، بس نقدر نلعن نايف وسلمان وخليفة وحمد وأحمد وسلمان هناك، نقدر نلعنهم. ألا لعنة الله عليهم. أول درع بحسب تاريخ الاعتقال للمجاهد البطل الأخ المؤمن منير باقر النمر. الدرع الثالث للأخ المؤمن المجاهد البطل رمزي آل جمال. بإذن الله راح نخصص حلقة عنهم بالأسماء وماذا قام به كل واحد منهم. نأتي الآن على المجموعة الثالثة، فمن بين الذين تم إعدامهم 4 من الطائفة السنية هم خالد تويجري الذي تم صلبه بعد إعدامه بسبب نحره خاله اللواء في الشرطة ناصر العثمان عام 2007.
كان بالتعاون مع محمد القحطاني في مزرعته في القصيم. وقام عزيز العمري الذي أعدم أيضا بتصوير عملية الذبح بعد تقييد الضحية، وقام الجناه بوضع رأس الضحية فوق مكان الدفن. هؤلاء الثلاثة ومعهم يوسف العمري حصلوا على أمر تنفيذ العملية من قبل الإرهابي المصري سيف العدل المقيم في إيران، قائد الجناح العسكري في تنظيم القاعدة والمسؤول عن العمليات الانتحارية والاغتيالات. وقبلها علاقتهم بمحاولة اغتيال الملك عبد الله أثناء زيارة القصيم حبطها الأمن السعودي، كانت عام 2006. وقاموا أيضا مع موقوفين بجمع 550 ألف ريال ووضعها في صندوق موز لدعم التنظيم، ومبالغ أخرى تقدر ب600 ألف ريال تم جمعها بواسطة أكياس تحمل شعار مؤسسة الحرمين الخيرية عن طريق تبرعات كانت عن طريق المساجد، ليتم توزيعها على أسر عناصر التنظيم. طبعا التويجري والذي قتل خاله العثمان كان إمام مسجد ومرشح لوظيفة قاضي. بعد القبض عليه ادعى أنه مصاب بالجنون ولا يتذكر ما حدث، ولكنه بعد اعتراف المشاركين معه في هذه الجريمة أقر واعترف بهذا العمل الإجرامي الشنيع. أما خالد الفراج والذي أطلقت عليه السلطات السعودية اسم ساعي بريد القاعدة، والذي أعدم أيضا، وقد ألقي القبض عليه عام 2003 في منطقة الرياض بتهمة الانتماء لتنظيم القاعدة. وعندما اقتاده رجال الأمن إلى منزله بغرض التفتيش فوجئوا بهجوم عدد من الإرهابيين على المنزل، مما أدى إلى استشهاد 6 من رجال الأمن ووالد الفراج الذي أطلق عليه 80 طلقة من الإرهابيين في اعتقادهم أنه هو من بلغ عليه، ومقتل أحد الإرهابيين. خلونا نشوف رأي وردة فعل خالد الفراج في من قتل والده. رجل ضابط المباحث اللي كان موجود معي في الغرفة يعني ينظر إلى النافذة ويشوف يعني كأنه ينظر إلى منظر بشع تحت. أنا ما كنت متصور الأمر. طبعا حتى يعني تم السيطرة على الوضع ونزلت، فإذا يعني تفاجأت وصدمت حقيقة صدمة قوية. يعني لم أكن أتصور يوم من الأيام أنا أجد في بيتي بركة من الدماء. يعني كان أمر جدا يعني مريب ومهيب هذا الأمر، أني يعني أشوف أمامي بركة دماء. يعني ما كنت أتصور يوم من الأيام أن أشاهد هذا المنظر. قبل أن أخرج وإذا أرى الجثث يعني ممددة في المجلس، يعني مجلسي أيضا كان ملطخ بالدماء. طبعا ذهب بي ولم أدري يعني ما كان يأتيني خبر أن والدي رحمه الله كان مقتول في الحادثة هذه. طبعا كان اللي حاضر في البيت موجود، يعني في البيت كان موجود زوجتي، كان موجود ابني معاذ، كان موجود أخوي رائد، كل هذا كان موجودين في الموقع يعني. يعني كان الأمر يعني على نفسي وقع خطير جدا. طبعا عندما ذهبت وأخبرت بأن والدي رحمه الله قتل، ما كنت أتصور أن قام بالقتل هم يعني الخلايا الإرهابية في بادئ الأمر. ما كنت أبدا متصور كيف يعني إنسان تكرمه، إنسان تعمل معه وتخلص له بالعمل، ثم بعد ذلك يعني يقوم بتقديم هذه الهدية وأن يقتل والد. خالد الفراج كما ذكرنا ألقت السلطات السعودية القبض عليه. كان في سيارته ومعه زوجته وأبنائه، وبعد أن اقتاده رجال الأمن إلى بيته لحقوا به الإرهابيين لإنقاذه. تلك العملية كانت سرية، وحينها صرح عبد العزيز المقرن الإرهابي عبر بيان من التنظيم أنهم كانوا على علم ولديهم القدرة على اختراق اتصالات الأجهزة الأمنية السعودية، ولكن في الحقيقة ما تم غير ذلك. من أخبرهم بعملية القبض على خالد الفراج هي زوجته التي كانت تخبئ معها في السيارة جهاز اتصال الثريا. تواصلت مع الإرهابي عبد العزيز المقرن لإنقاذ زوجها. طبعا تم القبض عليها في عام 2015 وتعرف بطباخة القاعدة. وأخيها الإرهابي عبد المحسن قد قتل على يد رجال الأمن في عملية تبادل إطلاق نار عام 2003. أما شقيق خالد الفراج بعد مقتل والده ألا وهو مشعل شارك مع من قتلوا والده في عملية قتل الأمريكي بول جونسون وهو وعبد العزيز المقرن، وقد تم إعدامه أيضا بعد القبض عليه في عام 2016. زعزعة الأمن في السعودية باستهداف المقرات العسكرية ورجال الأمن من قبل الجماعات الإرهابية سواء سنية أو شيعية، رغم يقيننا التام أن الإرهاب لا دين له.
فما حدث مؤخرا من هجوم إرهابي على نقطة أبو حدرية شرق السعودية من قبل مطلوبين إرهابيين، وتلاه هجوم آخر تبناه تنظيم داعش من قبل 4 إرهابيين على المركز الأمني في الزلفي، ما هو إلا دلالة واضحة على أن السعودية تواجه هذا الإرهاب بحزم وقوة. تطرقنا لأبرز المنظرين الدمويين في الجانب الشيعي نمر النمر، والآن لابد أن نتطرق ونكشف أبرز منظرين تنظيم القاعدة، والذي عكف على إصدار الأبحاث والدراسات الداعمة للتنظيم وعملياته في محاولة منه لإكساب التنظيم الدموي الغطاء الفقهي والشرعي للقتل في المملكة، ألا وهو فارس آل شويل. فارس آل شويل تم القصاص منه وإعدامه عام 2016. فارس كما يعرف بأبي جندل الأزدي يعتبر الركن الثاني في اللجنة الشرعية لتنظيم القاعدة، وأغلب العمليات الإرهابية والاغتيالات تعتمد بشكل كبير على فتاوي، وله العديد من المؤلفات المحرضة على القتل والعنف، مثل الباحث عن حكم قتل أفراد وضباط المباحث، وكتاب وجوب استنقاذ المستضعفين من سجون الطواغيت والمرتدين، وأيضا كتاب تحريض المجاهدين الأبطال على إحياء سنة الاغتيال، وأخيرا كتاب الآيات والأحاديث الغزيرة على كفر قوات درع الجزيرة. طبعا لابد أن نشير أنه في عام 2003 ذكر سفر الحوالي أنه سيحاول التوسط لفارس آل شويل عند السلطات السعودية علشان يتراجع آل شويل عن تلك الأفكار الجهادية. من وجهة نظري كانت تمثيلية. بعد ذلك انكشفت الأوراق والتي كانت موجودة في المركز الإسلامي في أمريكا والذي كان يدير محمد الأحمري، واتضح أن الحوالي والعودة لهم فتاوى تحرض على العمليات الإرهابية في أمريكا وعدة دول كأحداث 11 سبتمبر. والآن بعد أزمة قطر سرب الحوالي كتاب له في عام 2018 يدعو فيه إلى تكفير الدولة السعودية. خلونا نشوف رأي الحوالي في منفذي العمليات الإرهابية. من فجر ومن قتل له علينا حق الإسلام، ترى لا نكفره لأنه فجر. نعم هذا يجب أن أن تفهم، لا ننتقد الطرف الآخر. يعني إذا افترضنا ما قاله الفقهاء أن فئة باغية خرجت على إمام عدل وفعلت ما فعلت، فهم مسلمون لا يقتلوا. ولكن التفجير يا فضيلة الشيخ ما خرج إلا من منهج التكفير. أنا أبين لك الحكم الشرعي. طيب. ثم بعد ذلك الواقع قد نختلف. طيب. هؤلاء لا يجهز على جريحهم ولا يؤسرون ولا يتابعون إذا هربوا، ولا هذه أحكام مفصلة في الشريعة حتى لو ثبت أن هذا إمام عدل وأن هؤلاء بغاة. إذا أنا أقصد شريعتنا شريعة العدل وشريعة الحكمة. أخيرا قبل ما أختم لابد أن أذكر بأن فارس آل شويل وبناء على رسالة نشرها أحد المنتمين لتنظيم داعش أن أبو بكر البغدادي امتدح فارس آل شويل ودعا له. فارس آل شويل هو خال المعارض السعودي الموجود في كندا عمر عبد العزيز، ويتضح أن عمر تأثر بفكر خاله منذ صغره، والآن نجده يتحدث من بين أحضان من كفرهم عن الحريات والديمقراطية. طبعا ما عندي مشكلة أن الواحد يتغير، لكن لا أؤمن بفكر أي متطرف. لذلك خلونا نشوف وجهة نظر عمر عبد العزيز في داعش والبغدادي وبن لادن وغيره. داعش عندهم النهرين دجلة والفرات، ايش تبغى تسوي فيهم انت؟ هذول يولدون طاقة وتشرب وتاكل منهم. يجيني واحد يقول لي انت تدافع عن تنظيم ارهابي يقاتل فيه ابو سكروت، سكر بالله راسك يا شيخ. اقول لك 8 مليون نسمة بذي المساحة وبذي القوات والقدرات. اضف الى ذلك ان داعش قالت نحن دولة خلافة، اي مسلم يبغى يجي عندنا يجي، واقول لكم ايش المميزات اللي يحصلون عليها. شوف كيف مناطق داعش من اكثر مناطق الامان في سوريا والعراق. عارفين ليش؟ ما في سرقات، ما في اغتصاب، ما في تحرش، لانه اللي يمسك يسأل اي سوري وعراقي. غير كذا مستشفيات مفتوحة، اي واحد في اماكن حكم داعش يمرض يخش يتعالج ببلاش، ياكل ويشرب ويسكن. غير كذا لازم نعترف بحاجة، ترى للدواعش مؤيدين كثير بينك وما طالع يمين يسار، خلينا في ناس موجودة. بعد الحلقة الأخيرة والتي كانت عن مشروع النحل الإلكتروني، رد عمر علي في تغريدة بتهكم أنه عميل لهيلاري كلينتون وكوندليزا رايس.
على الرغم من أنني لم أذكر أنه عميل، كل ما وصفته فقط أنه أداة صغيرة جدا. بعدها كتب تغريدة بتاريخ 26/4/2019 أن هناك كارثة كبرى حصلت بالسعودية خلال الأيام الماضية لم تخرج للإعلام، وسجل فيديو يشرح فيه ما يقصد. خلونا نشوف. هذا تحليل. في ناس الفترة الجاية تلقاهم ميتين مقتولين. فلان كان في السجن، ركز معي، أو فلان كان مختفي وفجأة حصلوه مقتول. بس بيصير كذا على نفس الطريقة المصرية. بناء على كلامه راح يحدث اغتيالات أو ما شابه في ذلك الأسبوع. خلونا نشوف بالله إيش صار في ذلك الأسبوع، وأين حدثت عملية الاغتيال، وفي أي سجون. ضابطا سابقا في جهاز الاستخبارات الفلسطيني، ومعه سامر سميح شعبان عمره 40 عاما. تم اقتياد الشخصين إلى سجن سيليفري في ضواحي اسطنبول، ووجهت النيابة العامة تهمتي التجسس السياسي والعسكري والتجسس الدولي. وضعت كل منهما في سجل انفرادي. وبعد 10 أيام أعلن الادعاء العام أن المشتبه به زكي مبارك عثر عليه مشنوقا على باب دورة المياه في زنزانته عند توصيل وجبة الطعام له صباح الأحد. حسبه صيدا فكان قيدا. جمرتنا تزداد اشتعالا. إلى اللقاء.